هل تعرف ما هو التسبيح؟ التسبيح هو الذكر الذي كانت تردده الجبال والطير مع داود عليه السلام. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير. التسبيح هو ذكر جميع المخلوقات. ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض؟ لما خرج زكريا عليه السلام من محرابه أمر قومه بالتسبيح، فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشية. موسى عليه السلام دعا ربه بأن يجعل أخاه هارون وزيرا له يعينه على التسبيح والذكر. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري واشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. التسبيح ذكر أهل الجنة. قال تعالى: دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. التسبيح هو ذكر الملائكة، والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. إننا نعيش في عالم يضج بالتسبيح، لكننا أحيانا لا نسمع أو لا نلتفت أو لا نهتم. ويسبح الرعد بحمده، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير تسبح له السماوات والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. إذن بماذا يفيد التسبيح؟ الرضا النفسي. الرضا النفسي، وما أسماها من غاية أن ترضى. يقول الحق تبارك وتعالى: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. لاحظ كيف استوعب التسبيح سائر اليوم، قبل الشروق وقبل الغروب وآناء الليل وأول النهار وآخره. ماذا بقي من اليوم لم تشمله هذه الآية بالحث على التسبيح؟ لا يوجد. والرضا بعد التسبيح أكيد بإذن ربك في الدنيا والآخرة. التسبيح طريق الرضا، ولقد نعلم أنه يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. دواء يشفي الصدر وترياق وما أروع للنفوس. ويبقى السؤال: هل يفيد التسبيح في شيء آخر عدا الحسنات والرضا النفسي؟ اسمع، التسبيح يرد القدر بإذن الله. التسبيح يرد القدر بإذن الله، كما ذكر رب الكون من فوق 7 سماوات في قصة سيدنا يونس عليه السلام. قال تعالى: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. كان يقول في تسبيحه: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. التسبيح يرد القدر بإذن الله. اللهم اجعلنا ممن يسبحك كثيرا ويذكرك كثيرا. فسبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله